এই ভিডিওর মাধ্যমে প্র্যাকটিক্যাল ভাবে জুমার 10 রাকাত নামাজ আপনারা শিখতে পারবেন প্রিয় দর্শক আমি দুই রাকাত নামাজ দিয়ে দেখাবো এই ভাবে আপনারা অবলাল জুমআ তারপরে হচ্ছে জুমার ফরজ তারপরে হচ্ছে বায়েদাল জুমআ সম্পূর্ণ 10 রাকাত নামাজ আজকের এই ভিডিওর মাধ্যমে শিখে নিতে পারবেন তো চলুন আমরা দেরি না করে প্র্যাকটিক্যাল ভাবে জুমার নামাজটি শিখে নেই আল্লাহু আকবার سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم والضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله اكبر سبحان, سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى. سبحان ربي الأعلى الله اكبر رب اغفر لي وارحمني وعافني واهديني وارزقني. الله اكبر سبحان ربي الأعلى ، سبحان ربي الأعلى ، سبحان ربي الأعلى ، الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ، الحمد لله رب العالمين ، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الله اكبر، سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي الاعلى، الله اكبر. ربي اغفر لي وارحمني وعافني واهديني وارزقني. الله اكبر. سبحان ربي, سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي الاعلى. الله اكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفره من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله